رمضان صبحي يقترب من العودة إلى الأهلي وإليكم التفاصيل. عاد اسم اللاعب رمضان صبحي نجم نادي بيراميدوز المصري ومنتخب مصر ليكون من بين الصفقات المدوية للنادي الأهلي في هذا الموسم، ومصادر موثوقة تشير إلى اقترابه من الانتقال مجددا إلى النادي الأهلي خلال فترة الانتقالات المقبلة. اللاعب البالغ من العمر 28 عاما والذي يلعب في مركز الجناح كان قد أثار جدلا كبيرا قبل سنوات عندما غير وجهته من الأهلي إلى بيراميدز في اللحظات الأخيرة، رغم أنه كان قد اتفق مع إدارة القلعة الحمراء على كافة تفاصيل العقد. رمضان صبحي الذي يعتبر أحد أبرز المواهب المصرية في السنوات الأخيرة انتقل من الدوري الإنجليزي إلى بيراميدز بعد أن كان قريبا جدا من التوقيع مع الأهلي. اللاعب جلس حينها مع رئيس النادي الأهلي محمود الخطيب واتفق على كافة تفاصيل العقد، إلا أنه فاجأ الجميع ووقع مع بيراميدز مما أثار غضبا واسعا بين جماهير الأهلي. إدارة النادي الأهلي وضعت شرطا واضحا لإتمام الصفقة، وهو تقديم اللاعب اعتذارا رسميا لجماهير الفريق. هذا الشرط يعكس تمسك الأهلي بقيمه ومبادئه، خاصة وأن تصرف اللاعب السابق ترك أثرا كبيرا في نفوس الجماهير. وعلمت مصادر مقربة من اللاعب أن اللاعب مستعد للاعتذار ويريد بشدة الانضمام في هذا الميركاتو للنادي الأهلي. منذ انتقاله إلى بيراميدز أثبت رمضان صبحي نفسه كواحد من أفضل اللاعبين في الدوري المصري، وساهم بشكل كبير في تحقيق نتائج إيجابية لفريقه، كما يظل عنصرا أساسيا في تشكيلة منتخب مصر، مما يجعل عودته إلى الأهلي إضافة قوية للفريق الذي يسعى دائما لتعزيز صفوفه بالمواهب المميزة. الجماهير الأهلاوية منقسمة حول هذه الأخبار، فبينما يرحب البعض بعودة رمضان صبحي نظرا لإمكانياته الفنية الممتازة، يرى البعض الآخر أن اللاعب فقد ثقتهم بسبب قراره السابق، معتبرين أن الاعتذار وحده قد لا يكون كافيا لإصلاح العلاقة مع الجماهير. لكن ماذا عنك؟ اكتب لنا رأيك في التعليقات، وهل أنت مع عودة صبحي أم ضدها؟ ولا تنسوا الاشتراك ليوصلكم كل جديد عن النادي الأهلي.